montage ديال واحد الموضوع، قبضه واحد الاذاعات، فهمتي، كيوريوه داك الشيء اللي بغى باش يكونوا واحد الجيل فيه الضغينه تجاه المغرب. عندك صحابك فاش جينا خدمنا عندكم، راه ما عندناش الخدمة ولا ما عندناش كذا ولا هادي. بزاف جزائريين جلست معاهم كارهين النظام، كارهين، وعندي اوديوياتهم وعندي العالم، ولكن انا ما غاديش نطيح بنادم في الفخ. شحال من مرة كنتي كتقول تبون مزور، جابوه العسكر، دولة مدنيه. النظام نتاعكم صرف اموال طائله، اموال طائلة باش يزعزع الاستقرار في المغرب. كيفاش بومدين هبط الناس من الجبل وكذب عليهم وقال لهم المغرب هجم علينا، باش يستعطف الناس اللي كانوا ديال القبائل وديال الجبل يهبطوا؟ وكيفاش داروا داك الخطة هذيك باش يستولى على الحكم، وباش من تما غتولي دولة عسكرية ماشي مدنيه؟ هذا حنا عايشين في حومه. عندك ولدي صحابك واقيلا يموتوا بالشر. انا بي عايش في بلادنا، كيخدم، كيجمع الاورو، وجمعوا تا انت وجمعوا. ها هي دابا، ها هو دابا تبون دار الفيزا، وخدموا نتوما هاد القبص، وخدموا نتوما هاد الجليج، خدموا نتوما هاد البني، نشوفوا كاش تطفروا. وفي كاس العرب جايبين الناس، كتجيب شاكيره، كتجيب كذا، كتجيب شي مغني في سكير، كتجيب سولكينغ، كتجيب كذا، وانتوما جايبين حفيد مانديلا جالس في المنصة كيقول لهم الحرية للصحراء كذا. هذه الصحراء المغربية هذيك، ماشي صحراء غربيه، اش فهمتي؟ تاكلوا الغلة وتسبوا المله. الغلة انا اللي طلعتها، الغلة الارض قاحله، فاش كيجي الفلاح وكيزرعها وكيدير وكيسقيها وكيهذا وكيطلع فيها داك الشيء، كيستاهل ياكل اللقمة ديالو منها، لحقاش هو اللي طلعها. يعني داك الفيلا اللي كنت كنخدم انا اللي طلعتها، ماشي انت اللي طلعتيها، يعني من حقي نتخلص فيها بلا ما تبقى عليا تاكل الغلة وما تسب المله. وهادي راه شنا تما وما كنعرفوا اي لعبه. راه الرزق كيقطعوا الله سبحانه وتعالى، السي تبون، ما كيقطعوش بنادم. هذوك الناس اللي دابا داك المغاربه، ان شاء الله فاش غيرجعوا ما كاينش لا تحرافلو، اللي ما لقى ما يدير غيدير شي تجاره، غيبيع ويشري، غيدير كذا. كنتمنى من الدولة توقف مع هاد الناس هادو، واخا عارف انا والله ما غيوقف معاهم شي واحد، باش تعرفوا المصداقيه. ما فهمتش اخوتي، يقولوا لي، يجاوبوني غير على علاش نتوما كتكرهون بنادم؟ قلت لك السي تبون راه ماشي انت اللي ترزق بنادم، انت غلطتي صحابك واقيلا. انت راك فاش غادي غدير هاد القضية غتخنق المخزن وتخلق البوليس والنظام. ما خنقتي حتى لعبه، خنقتي غير شعوب مساكن ما لا حول ولا قوة لهم الا بالله، فهمتي؟ هادشي اللي كاين اخويا، راه ما خنقتي والو، ما درتيش شي انجاز كبير. من هنا، من هاد الناحية كتموت على فرنسا اللي رئيس ديالها سب الرسول صلى الله عليه وسلم، اللي هي استعمراتك واستعمرتني، ومن الاخر كتقول اسرائيل، لا حول. واش دار عاود ولا شنو دارت الحكومة الجزائرية لهذا فلسطين وكذا؟ موضوع واحد اخر حتى هو وغنهضروا عليه. والمظاهرات كي كانت تما، راه كنت معاكم في المظاهرات، بنادم راه ما دار حتى لعبه. هادشي غادي نقولوا، فهمتوا؟ باش قلت لكم الا كان عندك شي قلب ريش وغير حيد abonné وخرج، فهمتي؟ راه غادي نزعزع بزاف د عباد الله اي بالمصداقيه. هذه هي الرجوله. تهلاو في راسكم. راني عاد صبحت على هذا الخبر معصب، ويا شوية شوية وندخلوا كلشي بالتفاصيل. انا غنتسنى التعاليق الزوينة ديالكم.